السلام عليكم، مساء الخير، مساء الانوار. ان شاء الله نهاركم طيب، نهاركم زين. la vidéo تاعي توصلكم وانتم في احسن حال. كالعادة والعوايد طليت عليكم هاد الطله ظريفة الخفيفة، تلقاكم بصحة وراحة. الحباب اللي عجبكم الشورت اللي حطيته في النجاح تاع بنت خويا، انا درت لكم اليوم فيديو، هزيت بعض اللقطات، يعني ما كنتش صورت كل شيء، ولو كان حط كل شيء la vidéo راح تجي طويلة، وانا toujours نحب les vidéos قصار. راح نعطيكم اول حاجة la robe اللي عجبتكم بزاف، هذه اللي رحت بها، يعني صراحة très belle robe. هذه شريتها وكانها حجاب ب les manches طويلة مستورة، قماشها خفيف بزاف. la robe راهي صيفي غير ب les manches، mais راهي صيفي. بما ان فيها ال doré انا تعمدت نلبس لها المجوهرات doré. bon bien sûr ماشي حاجة كبيرة، parure واحد كنت لبسته، كنت عملت التاج، انا من الناس نحب التاج. وهاد la deuxième robe اللي كي وصلت اكيد من بعد الغدا وكامل لبست هاد la robe. هاد la robe يعني راهي كندورة الفتلة مخدومة باليد. الأحباب الأصدقاء اللي يعرفوني عن بالهم نخدم الترزي، نخدم الفتلة، voilà. بصح درتها une robe de soirée، très belle robe de soirée. le modèle كنت شتو déjà، يعني ماهيش الفكرة تاعي برك، انا درتو فتله. voilà هذه هي. même حتى la robe راهي ب les manches، وبما ان la robe تاعي فيها ال doré اتعمدت نلبس لها كل شيء doré تاني. هنا منظر جميل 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 جدا من البيت الاخ تاعي اللي الله يحفظه الله يسترو. Voilà عنده منظر جميل جميل جدا جدا جدا، يعني تبارك الرحمن ما شاء الله. وهنا من بعد الغداء من عادتنا ومن العوايد تاعنا نديرو القرصة اللي هي البغرير او الغرايف. هنا لقطات وقت القهوة، درت لكم لقطات صغيرة اكيد فيها قهوة فيها الاتاي، كل واحد واش يحب، المهم ماشي الماكلة، المهم c'est l'ambiance، الفرحة، النجاح. الوليدات تاعنا فرحانين فرحانين، الاباء الوالدين. صفا حبيبتي نقول لك الله يسعدك الله يفرحك ان شاء الله، المزيد من التألق من النجاحات. ولا هنا تقريبا يعني كانت 7:30، رانا في الصيف 7:30 راهي نهار ولا فاتت شوية، كنا مروحين. صورت بعض اللقطات الجميلة الجميلة جدا جدا من مدينة قسنطينة. صراحة ما عرفتش نصور وانا في الطوموبيل، صورت بعض الجسور اللي لازمنا نفوتوا عليها. وهذه هي وهذا هو. ان شاء الله نطلب من كل الجزائريين الزيارة لقسنطينة. قسنطينة بلد الجسور المعلقة، بلد ابن باديس، بلد العلم والعلماء، بلد الصخر العتيق، بلد الجمال، بلد الأناقة. هي مدينة سياحية جميلة جميلة جدا، رغم أن كل الجزائر يعني جمال فائق. Voilà هذه هي وهذا هو. بحكم الواحد زاد هنا وكبر هنا وتربى هنا، أكيد كل واحد يشكر المنطقة اللي زاد فيها. نقول لكم الناس اللي وصلوا هنا شافوا la vidéo تاعي من الاول للاخر، جزاكم الله خير، بارك الله فيكم، دمتم اصدقاء اوفياء، الله لا تحرمني منكم. السلام عليكم. la vidéo ان شاء الله الجاي راح يكون تاع صاحب وليدي اللي دا الباك، واكيد راح نحط لكم بهذه المناسبات كل فيديو نعطيكم les robes. هي فرصة نعطيكم les robes اللي كنت صممتهم، وديما نقول لكم انا ما نخيطش. نقول لكم السلام عليكم. هنا وصلنا للدخله تاع ال nouvelle. à bientôt ان شاء الله.